السلام عليكم، اهلا بكم معايا فيديو جديد على قناتي مطبخ ياسمينة. فيديو النهاردة فيديو حلو جدا، وهو تزيين للتورتاية القمر دي. بجد شكلها شيك وطعمها بجد بيكون حلو جدا. يلا بينا نبتدي الفيديو بتاعنا ونشوف تزيين التورتاية القمر دي هنعملها ازاي مع بعض. بس الاول اللي لسه ما اشتركش في قناتي ياريت يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. وما تنسوش تعملوا لايك للتورتايه القمر دي، ويلا بينا على طول نبتدي في الفيديو بتاعنا ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. انا طبعا جهزت التورتايه وجلستها ودخلتها التلاجة علشان تمسك. وجهزنا بقى الشوكولاته. دي شوكولاته خام سيحتها على حمام بخار، وجبت ده ورق اللي هو الورق الترانسفير، طبعا بيكون فيه الوان. شلت الالوان او استخدمتها، يعني حابه تستخدميها حابه تشيلي اللون زي ما تحبي. وحطيت فيه شويه كده من الشوكولاته بالشكل ده، وببتدي ان انا افردها بالمعلقه واخد الشكل بتاع اللي هو الشكل اللي هو عامل زي السور كده. فببتدي افرد كده بالمعلقه واخد الشكل بالظبط. طبعا انا ببتدي اشتغل بسرعة لان الشوكولاتة بتمسك معايا، فلو كده ممكن مثلا تحطي في كل واحدة، يعني تعملي واحدة واحدة عشان الشوكولاتة ما تمسكش منك بسرعة يعني. بعد بقى ما بتفرديها في الشكل كده وتاخد الشكل، بتخبطيها كده خبطتين علشان تسيح وتكون متساوية. طبعا بعمل كمية حلوة معايا علشان زي ما قلت لكم التجهيز. مش كل شوية بقى هسيح شوكولاتة تاني واجهز تاني، يعني التجهيز بيكون مرة واحدة. فانت تعملي كمية بزيادة، وكده كده لو واحدة اتكسرت منك، لو واحدة ما طلعتش مظبوطة، لو طلع معاكي حاجة زيادة، يعني كده كده بترجعيها تاني وبتسيحيها تاني، مفيش اي مشكلة. بس للشكل اللي هو معلهوش اللي هو اللون بتاع الترانسفير ده، يعني ده اللون الشوكولاتة العادي، فاهميني؟ فلو طلع معاكي حاجة زيادة وما انتيش عايزاها ممكن ترجعيها تاني تسيحيها عادي، مفيش مشكلة. اما لو كان في لون فدي مش بترجع تاني، فبتعملي بقى على قد الكمية اللي انت محتاجاها، لان الزيادة مش هينفع تسيحيها تاني، هيبقى فيها لون يعني من ورق الترانسفير وكده. دخلتها بقى التلاجة مسكت، وبخرجها كده من الشكل كده بكل سهولة. جبت بقى التورتية بتاعتي بعد طبعا ما كنت مجلساها ومظبطاها، وحطها في التلاجة يعني. طبعا هنا ببتدي ارص كده جنب بعضه بالشكل ده. طبعا هنا الفكرة بقى لو انتي ايدك مش واخدة في التجليس يعني، مش لازم خالص ان انت تظبطي الكريمه، لان الكريمه كده كده مش هتبان. فاللي هو احنا ممكن لو ايدينا لسه مش واخده على التجليس وان احنا نظبط التورتايه، الفكره دي هتبقى حلوه جدا وهتنجز معاكي، وشكلها في النهايه هيبقى فعلا فخم جدا، يعني حاجه في منتهى الشياكه بجد. يعني هتشوفوا شكلها في النهايه حلو جدا. او انتوا كمان يعني شفتوها في اول الفيديو، بجد شكلها حلو جدا، حاجه فخمه شياكه، طبعا طعمها حلو جدا. انا هنا كمان مستخدمه الشوكولاته بالحليب، فطعمها يعني كان حلو جدا. كمان زي ما قلت لكم لو انت ايدك مش واخده على التجليس لسه يعني، فالفكره دي بالنسبه لك هتبقى حلوه جدا يعني. ببتدي بقى ارصه جنب بعض كده بالشكل ده، طبعا ما بسيبش اي فواصل. اخر واحده هنا المسافه كانت زياده، فظبطتهم بقى ايه اللي هو يبقوا جنب بعض كده يعني. فاهميني؟ ده الشكل بتاعها في النهايه، بجد شكلها حلو جدا. ببتدي بقى اجيب الشريط الستان. انا جايبه اللي هو الشريط، اخترت الشريط اللي هو الذهبي ده لايق اكتر. حطيته كده عليها من تحت بالشكل ده. ببتدي بقى ان انا اقفل التورتايه كده من تحت بفيونكه كده شكلها يكون مظبوط. باخد المقاس كده وبقصها بقى، وببتدي ان انا اعمل بقى الفيونكه دي. طبعا يعني بتخلي التورتايه شكلها حلو جدا. قفلتها كده بالشكل ده، وبدأت بقى اعملها فيونكة بقى واظبطها كده بالشكل ده.
ومن تحت كده ببتدي بقى اقص الشريط الستان ده يكون مثلث كده بالمقص. بس كده كده بتكون جاهزة معايا. ببتدي بقى اظبط الفيونكة بتاعتي كده واخليها مظبوطة كده بالشكل ده. كده بقى شكلها مظبوط وشكلها حلو جدا. بصوا بقى شكل التورتايه بجد حلوة جدا. وزي ما قلت لكم الفكرة دي لو انت ايدك مش واخدة لسه على التجليس او ما بتعرفيش تظبطي التورتايه، الفكرة دي هتبقى حلوة جدا وهتنجز معاكي. وممكن كمان يعني في اشكال تانية كمان غير اللي هو السور ده، في اشكال تانية. فممكن لو انت حابة يعني تبدأي شغل وايدك لسه مش واخدة على التجليس، فالفكرة دي هتبقى حلوة هتنجز معاكي. وغير كده كمان شكلها في النهاية هيطلع بجد فخم جدا يعني. فبتظبط بقى شكل التورتاية بتبقى حلوة جدا. قفلتها كده من فوق بروزتات كده بالكريمة بالشكل ده. وقسمتها بقى أربع أجزاء كده، أربع مثلثات كده، علشان هنحط بقى في كل واحدة طعم مختلف. أنا حطيت في كل اتنين طعم مختلف يعني. بالدست الذهبي كده حبيت بس ادي لمعة للشوكولاتة. فبالفرشة كده اديتها بس لمعة كده بالدست الذهبي عشان يكون كله كده متناسق مع بعضه. ففي النهاية ادت شكل ولمسة حلوة جدا. اخر حاجة بقى جبت اللي هي زبدة اللوتس، طبعا مسيحاها بالزيت وعلى حمام بخار. بقت سايحة كده بالشكل ده عشان تتفرد معايا. حطيت شوية كده في كل مثلث وبدأت ان انا افردها في التورتاية بتاعتي. حطيت كده كل مثلثين قصد بعض، خليتهم بلون او بطعم يعني يكون شبه بعض. والناحية التانية حطيت اللي هي نوتيلا اللي هي البيضة، طبعا مسيحاها برضو على حمام بخار، وبنفس الفكرة حطيت ليها زيت وبفردها كده بالشكل ده. بتتفرد معايا بكل سهولة. التزيين بقى في النهاية سهل جدا. حطيت تاج كده من الشوكولاتة بالشكل ده كده، والناحية التانية حطيت لوز وكمان تكسير من الفستق، تكسير من البندق، اي بقى مكسرات متاحة عندك بتبتدي ان انتي تحطيها. وكمان حطيت بسكوتة كده من بتاع اللوتس في النص كده بالشكل ده، وتكسير من بسكوت اللوتس برضو على اللي هي زبدة اللوتس كده علشان يديها برضو شكل. وده الشكل بتاعنا في النهاية. طلع في النهاية شكلها حلو جدا، واكيد طعمها يعني بجد حلو جدا. لوتس ونوتيلا بيضة، فبجد بيكون طعمهم حلو جدا. والصور اللي من الشوكولاتة انا مستخدمة اللي هي الشوكولاتة بالحليب، فطعمه بيكون حلو جدا. ده الشكل بتاع التورتاية بتاعتنا بجد شكلها فخم وكمان شكلها حلو جدا. تزيينها بسيط، وكمان الصورة اللي من الشوكولاتة ده بيخليها يعني شكلها شيك جدا بجد، بيودي التورتاية في حتة تانية خالص. واللي هو لو ايدينا مش واخدة على لسه على التجليس او ما بنعرفش نظبط التورتاية، فالفكرة دي هتبقى حلوة جدا. وزي ما قلت لكم في منها اشكال كتير، يعني نقدر ان احنا غير الصور ده ممكن نحط في اشكال تانية يعني كتير. غير الشكل ده نقدر ان احنا نختار اي شكل منهم. وكمان في اللي هو التورت اللي بتبقى مربعة، ممكن كمان دي بستخدمها للتورت اللي هي المربعة. ففي اشكال كتير جدا نقدر ان احنا نستخدمها ونغير من التزيين بتاعنا كمان غير الكريمة والحاجات دي. فنقدر ان احنا نغير بقى في التزيين بتاعنا ونعمل تزيين جديد كده بالشكل ده. بجد شكلها حلو جدا. شوفوا شكل التورتاية بقى بتاعتنا بجد حلوة جدا. بس كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ويا رب تزيين النهاردة يكون عجبكم وتجربوها. فكرة سهلة وبسيطة ان شاء الله يا رب تعجبكم. استنوني ان شاء الله فيديوهات تانية جاية كتير على خير. ما تنسوش تشتركوا في قناتي لو لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. وما تنسوش تعملوا لايك للتورتاية الحلوة دي. شكرا لكم، سلام عليكم.